والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مشاهدينا الكرام متابعين قنوات الكاس أينما كنتم، مرحبا بكم هنا في موعد حلم عربي جديد من خلال التواجد الأول والتاريخي للعرب في الدور ربع النهائي، هنا بحضور منتخب المغرب في مواجهة المنتخب المغربي، المغرب التي فتحت آمال وأبواب الأدوار المتقدمة ورسمت الكثير والكثير من الأحلام للعرب من أجل الوصول إلى أدوار متقدمة في هذه البطولة، ومن أجل العبور بنا من واقع الأحلام إلى أرض الواقع ولتحقيق هذا الحلم. أسود الأطلس في مباراة اليوم يبحثون بكل تأكيد عن مواصلة المشوار ويرفعون راية العرب والمغرب من ترابك، من مائك، من جبالك، من هوائك، من أريافك، من مدنك، من كل شجر وحجر يسكن أرضك يا مغرب. تشربنا السمو والسؤدد، ألا تنشدون كل صباح إخوتي هيا للعلا سعيا؟ ألم تغنوا في ليالي الأنس؟ عمرك شفت الإسباع خايف كي تخلع؟ هيا بنا، هيا بنا أيها السبع الأطلسي الشرس إلى حلم يرونه بعيدا ونراه قريبا. أراه وأنا أقف على جبال الأطلس برايتي الحمراء، أقف فأرى الشك في لشبونة وأرى اليقين في الرباط وفي كازا. أنزل البحر فأعبر المضيق ليخبرهم تلك جارتكم وجارتنا، فاسألوها عن اليوم واسألوها عن الأمس واسألوها كيف إننا لا ننثني، لا ننكسر، لا نهزم ولا نغرق أمام أساطيل ماجلان وأحفاده. إن عدتم عدنا وإن جئتم أغلقنا جبل طارق وأطلقنا الأسد الأطلسي بكل ما فيه من نهم وحلم وعروبة. خذينا يا مغرب، خذينا إلى السماء، وما أجمل أن نبكي في السماء فستسقط الدموع في أرض عربية. محاولة لمنتخب البرتغال داخل منطقة الجزاء، بونو في التوقيت المناسب، أحد أبرز حراس المرمى، لاقى من الجهة اليسرى، محاولة ملعوبة غريبة مع منتخب البرتغال، كرة بمحاولة راسية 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 يا نصيري. والمنتخب المغربي نجح في اجتياز المنتخب الاسباني، محاولة ملعوبة راسية تحولت الى خارج ارضية الملعب. سفيان بوفال امامية داخل منطقة الجزاء، طالت مرت الثالثة للمنتخب البرتغالي في هذا الدور، هذه ثالث مرة تصل فيها البرتغال الى الدور ربع النهائي. كرة بمحاولة ملعوبة الان راسية، لكن ايضا تغطية وابعاد تسديدة بعد ذلك نهائي. كرة الى خارج ارضية الملعب، رمية تماس دالوت امامية من دالوت، محاولة الوصول الى غونزالو، لكن بعد ذلك الكرة دائما على المقدمة. يا سلام، مرور تقدم زياش، سدده بالقدم اليسرى من حكيم. ثانيا الارجنتين تأهلت على حساب هولندا. كرة بمرور مثالي جدا من سفيان بوفال، تدخل بعد ذلك من روبن نيفيش وانذار. لا وجود للبطاقة الصفراء. التدخل عن العرضية، يلعب العرضية داخل منطقة عرضية يا حكيم، يلعبها، اصطدمت، تحولت إلى ركلة ركنية، وصلت إلى ركلة ركنية على يسار ديوغو كوستا. الآن يشاهد منتخب بلاد، عادت إلى حكيم، بعد ذلك سفيان بوفال، طالت على سفيان، طالت على كرة تصل إلى جواو فيليكس، لكن برافو تغطية من أشرف حكيمي. كلما زاد القلق والحذر والخوف ياسين، التحام ما بينه وما بين برونو فرنانديز، يسقط على إثره على تنفيذها حكيم زياش، على تنفيذها حكيم زياش. كرة ملعوبة داخل منطقة الجزاء راسية من يوسف نصيري. الكرة الراسية الماضية مرت إلى خارج أرضية راسية وإبعاد، لازالت مستمرة، تسديدة خطيرة جدا، خطيرة جدا كرة جواو فيليكس، لكن اصطدمت مرمى. هنا للجماهير البرتغالية في مدرجات هذا اللقاء
بكل تأكيد الحظ، والكرة في الجهة اليسرى، عرضية ملعوبة رأسية، لا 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 لا. أملاح أول على مشاري في منطقة الجزاء، والتسديدة تأتي بنفس الأسلوب. الله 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 الله، والمغاربة بنفس الأسلوب بنفس المتعة. راحت طالت ستة مغربية الآن، مرور صافرة، وخطأ على سفيان بوفال. جاءت اليسرى إلى رافائيل غيريرو، تسديدة قوية جاءت من جواو فيليكس ومع المدرب فرناندو على لاعبيه الجمهور الأكثر تأثيرا على لاعبي كرة يتدخل فيها المغربية الآن. وصلت إلى الجهة اليسرى، عرضية داخل منطقة الجزاء، مغرب العز بين الأمم، مغرب العز بين الأمم. الصيري ينصر دينك يا يوسف، ينصر دينك يا يوسف. أول الأهداف، أحلى الأهداف، يا الله يا الله يا الله. تكفى طلبتك يا حظ، يا حظ أقف بجانبنا ولو لمرة. تصل الى اجواء فيليكس خطيره جدا، وركله لا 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 لا. الله يا الله يا الله. الوقت بدا للضائع، وانتهى الشوط الاول بتقدم المغرب بهدف مقابل لا شيء عن طريق اللاعب يوسف النصيري لتتقدم المغرب باول اهداف اللقاء. طار وارتقى وسجل ووضع الكرة في شباك ديوغو واعلن عن اول الاهداف. استراحة. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا متابعي قنوات الكأس اينما كنتم، مرحبا بكم، وعودة مجددة تجمعني وإياكم إلى بداية أحداث شوط المباراة الثاني من مواجهة الدور ربع النهائي، المواجهة الثالثة في الدور ربع النهائي. من الجهات اليمنى عن طريق حكيم زياش، مر حكيم، تقدم حكيم، لا زال مستمر، والكرة لا زالت في أرضية الملعب، يبحث عن المساندة. حكيم يسقط الآن، صافرة موجودة وخطأ، صافرة موجودة وخطأ ياتي لمصلحة أشرف عن طريق حكيم زياش. الآن خطأ للمنتخب المغربي بالقرب من منطقة الجزاء، ملعوبة داخل المنطقة، رأسية، جول. يا الله، يستعدون للنزول إلى أرضية الملعب. غيريرو يترك أرضية الملعب، وأيضا اللاعب اللي هو روبن نيفيز هو الآخر يترك أرضية. كريستيانو رونالدو اليامق على مستوى التغطية، عرضية تأتي لكن في أحضان ياسين بونو. المنتخب المغربي حلوة من سفيان، سقط على أرضية الملعب سفيان بوفال بعد الالتحام اللي كان ما بينه وما بين يبدو ديوغو دالوت، سقط على إثره بوفال في أرضية الملعب. هذا الارتقاء نتمنى كرة بمحاولة ملعوبة، لكن أيضا ياسين بونو يتصدى للكرة. المنتخب المغربي سفيان بوفال يتقدم وينطلق ويمر الآن ويمر الكرة على مشارف منطقة الجزاء. معليش الفرنسي لكرة القدم. هنا رشيد بن محمود اللاعب الدولي الملعب مصابا في هذه الأثناء، ونايف كيرد اللاعب الذي يغيب بسبب الإصابة. الآن التبديل للمنتخب المغربي، محاولة ملعوبة، وهذه الكرة وهذه المحاولة يجب أن يكون بالتركيز الكامل. أشرف بعد دخوله إلى أرضية الملعب يجب أن يكون تغطية دفاعية، ومن ثم بعد ذلك حضور رائع جدا، والكرة تحولت إلى خارج أرضية الملعب. هذا عطية الله يحيى بالاستمرارية. تعود المحاولة من جديد، تسديد، كرة برونو مرت إلى خارج. تبديلين في تشكيلة المغرب من خلال الدقائق القادمة والمتبقية. سليم أملاح سيري التوقيت، تعود الكرة الآن لكن إلى رمية تماس من أمام جواو، كان يلعب الكرة العرضية، ثم بعد ذلك يأتي القرار بوجود خطأ، وبطاقة صفراء. حذر من رافائيل، هدف التقدم، كرة بمحاولة، حذر يا شباب، الحذر. الآن حكم المباراة يعيد تنفيذ الركلة الركنية
على يمين حارس المرمى ياسين بولو، ملعوبة ياسين. كرة تصل إلى أوناحي، محاولة خطيرة خطيرة خطيرة. ليحيى عطية الله، الركراكي يعطي توجيهاته لعطية الله، والجماهير المغربية تؤازر تشجع، لا زالت مستمرة ولا زالت قائمة. خطيرة، تسديدتك، بطل يا ياسين، أسد يا ياسين. اللقطة الماضية أنت الأسد وأنت ضرغامنا يا وليد. تركها يا وليد، تركها يا وليد. كرة تعود في الجانب المقابل، ياسين ياسين يا بطل يا بطل يا بطل. طالت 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 طالت. الله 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 الله. ملعب بالبطاقة الحمراء، هذا هو التدخل. وهنا يعني البطاقة الحمراء مباشرة. فما بالك بما يحدث في المغرب الآن. لكن والله الذي لا إله إلا هو، ليست إلا مشاعر كل العرب. لا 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 لا, لا. منطقة الجزاء، راسية إلى خارج أرضية الملعب من بيبي، مرت إلى ركلة مرمى من بيبي. صفر صفر صفر. صفر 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 للتاريخ، لكبرياء العرب، لكبرياء العرب، ولأحلام تحولت إلى أرض الواقع. الله يا مغرب، الله الله يا مغرب، الله الله يا مغرب. مغرب العروبة بين الأمم، مغرب التاريخ، مغرب الإنجاز، مغرب التاريخ. مستحيل مستحيل مستحيل، والمستحيل ليس مغاربيا، المستحيل ليس مغاربيا. مبروك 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 للمنتخب المغربي ولجماهير المغرب وللجماهير العربية في كل مكان. هذا الإنجاز وهذا التاريخ. هي دموع الحزن يا كريستيانو، هي دموع الحزن يا أسطورة، لكننا نرقص فرحا، نبكي فرحا بهذا التأهل التاريخي إلى نصف النهائي، إلى نصف النهائي، إلى كبار العالم، إلى مربع الذهب. يا مغرب يا ذهب، يا مغرب يا ذهب. مبروك علينا، مبروك علينا.